السلام عليكم. في الفيديوهات اللي فاتوا شفنا كيفاش نديرو les premières étapes ولا les premiers steps بالنسبة لاي واحد يلا غادي يبدا يتعامل مع SIMATIC Manager STEP 7. شفنا كيفاش نديرو l'installation، l'activation، شفنا كيفاش نديرو la configuration على حساب اشنو باغي نديرو، واش configuration classique اللي كيدير اي واحد ولا configuration باش نعرفو معاياش كنتعاملو. وشفنا بطبيعة الحال كيفاش نديرو table des mnémoniques، شفنا كيفاش نديرو la simulation، وشفنا اول programme ديال démarrage direct à un seul sens de rotation. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نزيدو شوية في la programmation وغادي نديرو démarrage direct à deux sens de rotation، يعني ناخذ واحد ال programme اللي غادي نتحكموا به في واحد الموتور باش يدور لينا في اتجاهين مختلفين، يا اما الامام يا اما الخلف. ما نطولش عليكم، غادي نمشيو ناخذ اول حاجة ال schéma électrique ديال ال commande ديال هاد deux sens de rotation. كما كتلاحظوا معايا هنايا على اليسار، هذه هي ال schéma de commande. عندنا bouton arrêt وعندنا جوج ديال les boutons، sens 1 و sens 2. الى وركنا على ال sens 1، KM 1 غادي تاكسيتا، هاد ال contacteur غادي تاكسيتا ويدور لنا الموتور في هاد ال sens de rotation، ال sens رقم 1 مثلا. الى وركنا على ال sens 2 وال sens والموتور راه باقي كيدور في ال sens الاول، ما غادي دار لينا حتى حاجه. علاش؟ حيت حنا درنا هاد les contacts اللي هنايا على قبل la sécurité، حيت حنا ملي كنكونوا خدامين في ال triphasé، يعني moteur asynchrone triphasé، الا ما كنتيش داير هاد les deux contacts كيقدر هذا يلصق لك، يلاقي لك جوج ديال les phases ملي تورك على ال bouton ديال ال sens الثاني، وهذا غادي يقدر يخسر لينا les composants ديالنا. donc هادشي علاش كنديرو هاد les deux contacts. وبطبيعة الحال نفس الشيء كينطبق على ال sens الثاني. الا بغينا ندورو في ال sens الثاني، خصنا بعدا اول حاجة تنوركو على l'arrêt، نوقفوا الموتور، يعني هذا باش يمكن لنا ديك الساعة نوركو على ال sens الثاني. وخا نوركو على ال sens الاول ما كيعطينا والو ديك الساعه. هاد ال schéma électrique اللي كتشوفوا معايا هنا على اليسار، درنا ليها la traduction ال contacts en ladder. la traduction سهلة تقريبا، غير هاد ال schéma تتشدها وكدير ليها. حنا في هاد الحالة اللي عندنا هنا على اليمين، شدينا ال schéma électrique ودرنا ليها غير rotation، يعني وبدلنا غير هاد les boutons. هاد ال bouton normalement fermé، راه هو هاد ال contact normalement fermé في هاد الشريطه الوسط. هاد les deux boutons sens 1 و sens 2 normalement ouverts، donc حنا خدينا ليهم هاد les contacts normalement ouverts، ما فيهمش شريطه الوسط. وهذا normalement fermé، راه هو هذا KM 2، هذا non KM 1، هو non KM 1. وهاد KM 1 و KM 2 عطيناهم هاد les sorties اللي عندنا هنايا، KM 1، KM 2. وبطبيعة الحال هنايا عندنا واحد ال table des mnémoniques باش نعرفوا هادوك les boutons ديالنا، وباش حتى اي واحد يجي، شي واحد مثلا يبغى يقرا ال programme، ما يبانوش ليه غير les adresses، غادي يقرا ديك الساعة راه كاينه bouton arrêt، راه غادي يعرف بلي راه l'arrêt، ولا ال sens 1، راه غادي يعرف بلي راه ال bouton هذاك لو وركتي عليه غيدور لك ال sens 1 ولا ال sens 2 على حساب هذيك la situation اللي فيه هو. المهم هاد ال table غادي نعمروه من بعد، خلي نرجعوا ليه. اولا بعدا غادي نمشيو لل logiciel ديالنا SIMATIC Manager اللي هو هذا STEP 7. كما كتلاحظوا معايا، طلع لينا اول fenêtre اللي هي هذه باش كنديروا la configuration. الا لاحظتوا معايا، راه تقدروا ترجعوا للفيديوهات، je pense الفيديو الثاني والثالث هما اللي فيهم la configuration. حنا غادي نستعملوا الفيديو الثاني، يعني اللي كنا la configuration classique اللي كيقدر يديرها اي واحد باغي يدير غير la simulation فقط. donc غادي نبقاو دائما نتبعوا غير suivant. هنا تنختاروا ال CPU ديالنا. بالنسبة لهاد les CPU، كل واحد عنده les caractéristiques ديالك، يكفي انك تسيليكسيوني وهنا كيطلع لك les caractéristiques ديالو. حنايا خدامين غير ب la simulation، نقدروا نختاروا اي واحد. مثلا اختاروا شي واحد فيه les entrées، شي 16 entrées مثلا. voilà، ناخذ هذا اللي فيه 20 entrées و 16 sorties، CPU 314 IFM. نديرو suivant. هنا غنختارو OB 1 و langage ladder اللي هو ال compte هنايا في ال logiciel ديالنا، وغادي نديرو suivant ونعطيو السمية démarrage direct à deux sens de rotation. voilà السمية درنا هنايا، غنديرو créer، وهنا ال projet ديالنا راه كيتكريا. وهنايا طلعت لينا هاد la page. ملي تكريا لينا ال projet ديالنا، غادي نكليكيو deux fois على هاد ال bloc OB 1، bloc d'organisation. هذا هو فين كنكتبو حنايا ال programme ديالنا. كطلع لينا هاد la fenêtre فين كندخلو ال programme اللي سميتها compte list log، ها هي هادي. وهنا كما كتلاحظوا معايا، هنا عندنا ال bibliothèque ديالنا، وهنا عندنا هذوك les contacts اللي غادي نخدموا بهم. Donc غادي نخدموا غير بهاد normalement ouvert، normalement fermé، و la bobine ديالنا، وبهاد les lignes. هاد les lignes نقدروا نخدموا بهم، نقدروا ما نخدموش بهم في هاد l'exercice ديال اليوم. اول حاجة غادي نبداو بها هي اننا غادي نتبعوا غير هاد ال schéma اللي صايبنا هنايا ديال démarrage direct à deux sens de rotation. Donc عندنا normalement fermé واحد، جوج، ثلاثة، وعندنا هنايا جوج ديال les contacts normalement ouverts en parallèle، وعاد دابا جوج اخرين en parallèle، وعندنا هاد les deux sorties. Donc غادي نرسمو هاد ال schéma. غنمشيو هنا لل compte. عندنا اول حاجة هو normalement fermé اللي هو هذا، en série معاه ديال ال sens الاول، en série معاه واحد اخر normalement fermé و la bobine. وبطبيعة الحال باش كنديرو parallèle، كنمشيو كنسيليكسيوني البلاصة اللي بغا نديرو فيها en parallèle، وتنديرو هاد ouvrir branche ولا F8. نقدروا نوركو على F8، ها هي وركت على F8، خرجت لي هنايا، ونديرو هاد ال contact، وهنايا عندنا fermer la branche. نقدر نوركو على F9 وغادي تطلع. Donc هاد ال schéma اللي صايبت انا دابا هي هاد la partie الاولى. غادي نصايب partie الثانيه. Donc لا بغيت نصايب partie الثانيه، خصني نمشي عاوتاني لهاد البلاصه، نسيليكسيونيها ونورك على F8 ولا ندير ouvrir une branche. Donc كما قلت لكم، غنمشي هنايا نورك هنايا على ouvrir une branche، وغندير واحد ال contact normalement ouvert مع واحد اخر normalement fermé اللي هو هذا non KM1، ومع sortie بطبيعة الحال. وهنا كما قلنا عندنا ال maintien KM2. غنمشي هنايا، غادي نسيليكسيوني هاد la partie هنايا وندير ouvrir branche، ندير contact normalement ouvert ونسد la branche ديالي. كما كتلاحظوا معايا، هاد ال schéma هي هاد ال schéma اللي صايبنا حنايا في سميتو، في هاد l'image اللي عندنا. بقى لينا دابا غير نديرو les adresses. كيف ما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا، هنايا في ال constructeur ديال هاد ال logiciel ولا ديال سيامنس اصلا، عطانا واحد، فرض علينا واحد الاشياء. قال لك اسيدي، ملي تكون خدام ب les entrées و les sorties اللي عندك في ال CPU اللي عاطيها لك انا، خاصك تخدم ببعض les adresses bien déterminées. غنمشيو ليهم، غادي نديرو هاد station SIMATIC، غنديرو matériel، double clic، غطلع لينا هاد la fenêtre. وهنايا هادي هي ال CPU اللي اختارينا، voilà، CPU 314 هنايا لتحت، وعاطيك فيها هادوك les entrées و les sorties اللي كنا شفناهم في ال configuration في الاول. قال لك اسيدي، الا كنتي تخدم ب les entrées اللي كاينين في سميتو، في ال CPU ديالنا، خصك تبدا من 114. يعني غادي دير l'entrée الاولى غتكتب ليها E 124 عفوا point 0، غتبقى غادي حتى لهذيك 135 على حساب شحال عندك من entrée. Donc حنا غادي نخدمو configuration par défaut، يعني حتى هاد les entrées اللي عندنا نقدروا نبدلو فيهم، يعني تقدر تبدا من ال zéro، ولكن حنا غادي نخدمو par défaut من 124 ونتوما طالعين. Donc هذا باش لا شاف شي واحد علاش بديت زعما من 124 يعرف علاش. Donc ال constructeur عاطيك في ال logiciel، قال لك ملي تكون خدام في ال CPU وبغيتي دير واحد l'entrée، بدا من E 124.0 وبقى غادي. نفس الشيء في les sorties، قال لك غتبدا ب A 124 حتى ل 124، E 124.7، وبقى غادي بحال هكا حتى ل E 129.7. غادي نمشيو لهذيك l'image الاولى باش نحطو النقاط على الحروف، وغادي نعطيو واحد les adresses هنايا. L'arrêt غادي نعطيوها l'adresse الاولى E 124.0، وال bouton الثانية sens 1 غادي نعطيوها E 124.1، وال bouton الثالث ديال sens 2 غادي نعطيوها E 124.2. نفس الشيء بالنسبة les sorties، اما غادي نعطيهم les adresses. كما قلنا هنايا في les sorties تا هو فارض علينا نبداو من 124، ونقدروا نبداو من 125، 26، 27، اللي بغينا. يعني ما عندكش حق انك تبدا ب E 0 tant que انت خدام غير ب les adresses اللي كتعطيهم لك ال CPU ديالك. Donc غادي نديرو هنايا ال sortie ديالنا الاولى A 124، عفوا، A 124.0. الا شفتو في الفيديوهات اللي فاتوا راه تعرفوا ديك A منين جات و E منين جات، حيت قلنا entrée بالالمانيه كتعني Eingang وقيله. وبال sortie بالالماني كتعني Ausgang، كتبدا ب A. Donc هنايا l'adresse الثانية نعطيهم 124.1. دابا درنا حنايا هاد، عطيناهم les adresses، بقى لينا غير نمشيو نديرو في la table des mnémoniques. غادي نمشيو فين حطينا هنايا ال programme ديالنا. هنا عطيناها arrêt arrêt، l'adresse الاولى قلنا لها هي I 124 point E 124 عفوا point 0. Marche sens 1 عطيناها E 124.1. لا، هنا ما كاينش point. OK، هنا راه الا كان شي خطا راه كيعطيها لك. وبالنسبة لل sens 2 عطيناها E 124.2. وبطبيعة الحال هنا بالنسبة les sorties، KM 1 عطيناها A 124.0 والاخرى A 124.1. هنايا بطبيعة الحال غتكون عندنا نفس l'adresse اللي كاينه هنا في ال sortie، هي اللي في maintien، وحتى هذه نفس l'adresse ديالها خصها تكون هي ال maintien ديالها. وبطبيعة الحال كما قلنا حنايا خصها تكون عندنا هاد ال sortie اللي عندنا هي ال non اللي كتكون هنايا، وهاد ال sortie اللي عندنا هنايا، contrôle C contrôle V هنايا. بقى لنا دابا نديرو la table des mnémoniques. كما قلت لكم غنمشيو هنايا لهاد المستطيل ونديرو double clic، غيطلع لنا هاد الجدول. هنايا غادي ندخلو الاسامي ديال les adresses اللي عطينا. هنا عطينا KM 1، هنا عطينا KM 2. L'entrée الاولى عطيناها arrêt، l'entrée الثانية عطيناها sens 1، و l'entrée الثالثة عطيناها sens 2. هنا كيتكتب لينا boule، يعني عندك l'entrée ولا ال sortie tout ou rien خدامه، يا اما تعطيها 1 يا اما 0. هنا غنديرو OK، وكما كتلاحظوا معايا هنايا راه تكتبوا لينا الاسامي فوق من les contacts اللي عندنا. هنا ال commentaire نقدروا نديرو السمية démarrage à deux sens de rotation، voilà، باش اي واحد يجي يقرا راه غادي يعرف اشنو كيعني هذا ال programme. كنظن انني طولت بزاف. دابا غادي نمشيو نديرو غير la simulation. كما قلنا غادي نرجعو la fenêtre الاولى اللي سميتها Simatic Manager. غادي نمشيو لهاد l'icône اللي هنا، activer la simulation، غنكليكيو عليها، غادي يطلع لينا هاد la fenêtre اللي سميتها S7 PLCSIM. وهنايا خصنا نمشيو نجبدو les tables ديال les entrées و les sorties عندنا باش يبان لينا la simulation كيفاش خدامه. كما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا باللي هنايا كيعطينا E B و A B. هنا تقدروا هاد B ما تسديوهاش عليها، يعني عندكم الغرض غير ب E و A. حنا خدامين ب par défaut، les adressages par défaut، داكشي اللي عاطي لينا constructeur. Donc هنا غادي نمشيو في هاد zéro نديرو 124 بحال هذيك اللي كاينه هنايا في les entrées، وحنا حتى في ال A غنديرو ليها 124. باش نديرو la simulation غادي نرجعو لهذيك سميتو ال page الاولى، وغادي نهبطو ال bloc فين كاين هاد ال OB 1 وغنديرو charger le bloc d'organisation، غادي نديرو oui، وغادي نمشيو لهنا ال compte liste log، هاد la fenêtre غادي نديرو charger ونديرو oui وغنديرو visualiser le programme. وهنا غادي نختارو mode run. كما كتلاحظوا معايا هنا راه ولات عندنا واحد la source، يعني ولا sous tension، كاين passage de courant هنايا، وبطبيعة الحال راه محبوس عند les interrupteurs، كيتسنانا حتى نعطيوه l'ordre de marche. قلنا ال sens الاول l'adresse ديالو هي E 124 1 اللي هو هذا. Donc من نعطيو واحد هنايا، هنا راه طلع لينا بطبيعة الحال KM 1 شعلات لينا اللي هي l'adresse ديالها A 24.0. واخا دابا نديرو ال sens الثاني، l'adresse ديالو هي هادي، ما عنده ما غادي يعطينا والو في هاد ال contact KM 2 حيت هاد KM 1 حابس عليه. دابا الا بغينا ندورو في ال sens الثاني خصنا نديرو l'arrêt، يعني هاد l'adresse E 124 0 غنوركو عليها، قطعنا هنا على الموتور، وعندنا دابا الحق ناكسيونيو هاد ال bouton S 2، وبطبيعة الحال هي غتاكسيوني لنا KM 2. كنعتذر على هاد التطوال في هذا الفيديو، ولكن انا كنفضل ان الواحد الا شاف شي programme ولا شي حاجة انه يفهمه خيار ليه من غير يشوفو فيديو فيه 5 دقائق ولا 3 دقائق ويصدق ما فاهم والو ودير غير copier coller. السلام عليكم ورحمة الله.